لؤي لؤي انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي رد وقول ليه مشغول لؤي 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 انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي رد وقول ليه مشغول لؤي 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 انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي رد وقول ليه مشغول لؤي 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 انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي رد وقول ليه مشغول لؤي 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 انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي رد وقول ليه مشغول لؤي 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 انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي انت فينك من زمان شلتنا بتسأل عليك مش عارفين لك اي مكان لؤي سبت حد اتنين بنقول يا طرفين تلات اربع خميس اكيد مفيش رصيد لؤي رد وقول ليه مشغول لؤي